بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبائي الكرام، يسعدني لقياكم في الدرس الثاني من سلسلة أخطاء التي ترتكب في الصرف والتحويل. Mes chers amis, bonjour. Aujourd'hui, on va voir une deuxième vidéo dans laquelle je vais parler des fautes commises dans la conjugaison des verbes du premier groupe. لكن إخواني، قبل البدء لا بأس أن أذكركم بالاشتراك في قناتي بالضغط على زر صابوني، ولا تنسوا كذلك الضغط على زر لايك إن أعجبكم الفيديو، ولا تنسوا مشاركته مع أصدقائكم. في الدرس الماضي سبق أن رأينا 4 أخطاء. رأينا الخطأ الأول، الخطأ الثاني، الخطأ الثالث، ثم الخطأ الرابع. ولمن لم يشاهد هذه الأخطاء سوف أضع له إن شاء الله الرابط في الأعلى هنا لكي يشاهد هذه الأخطاء المهمة. سبق أن رأينا في الفيديو الماضي أن الأفعال التي تنتهي ب ET عند تصريفها في المضارع نقوم بمضاعفة التاء في الضمائر الآتية je, tu, il و il avec S. On a vu dans la conjugaison du verbe jeter que dans la première personne et la deuxième personne, la troisième personne du singulier et la troisième personne du pluriel, il prend de T. لكن هناك استثناءات، هناك أفعال أخرى لا تأخذ تاءين بل تصرف بشكل آخر. إذن هذه الأفعال هي acheter, racheter, bégoter, corseter, crocheter, fileter, fureter, haleter. إذن هذه الأفعال تختلف عن القاعدة الماضية وتصرف كالآتي. هناك بعض الأشخاص يقعون في الخطأ ويكتبون j'achète بتاءين أو تياشيت بتاءين، il achète بتاءين، il achète بتاءين. لا، لكن الصحيح أنها تكتب j'achète. نقوم باستبدال E ب E accent grave. tu achètes، il achète، il achète. إذن مستجد أن هنا نضع E accent grave، E accent grave، E accent grave، E accent grave. إذن جميع الأفعال التي ذكرتها فيما سبق تصرف بهذه الكيفية acheter، racheter إلى آخره. إذن سأعطي مثال براcheter. سنقول je rachète، tu rachètes، il rachète، nous rachetons، vous rachetez، il rachète. إذن تلاحظون هنا الفرق بين هذه الأفعال والأفعال التي رأينا في الفيديو الماضي. أن الأفعال التي رأيناها في الفيديو الماضي مثل فعل jeter تأخذ تاءين je jette، tu jettes، il jette، nous jetons، vous jetez، il jette في الضمائر je و tu و il و il. ولكن هنا هذه الأفعال عوض أن تأخذ تاءين فإننا نضع un accent grave فوق حرف E ويصبح je rachète، tu rachètes، il rachète، nous rachetons، vous rachetez، il rachète. إذن أذكركم بتلك الأفعال. قلنا هذه الأفعال هي هذه الأفعال 8 يجب حفظها. رأينا في الفيديو الماضي أنه عندما نقوم بتصريف أفعال التي تنتهي بأولي أنها تأخذ لامين في ضمائر 3 في المفرد والضمير الأخير في الجمع je, tu, il avec S. لكن هناك أفعال أخرى تتنافى مع هذه القاعدة وسوف نراها في الخطأ السادس. هذه الأفعال هي sceller، déceler، receler، ciseler، démanteler، écarteler، encasteler، geler، dégeler، congeler، surgeler، marteler، modeler، peler. ذلك مثال سوف نقوم بتصريف فعل peler. بالنسبة لpeler أو الأفعال الماضية فإنها لا تأخذ لامين في الضمائر 3 للمفرد وفي الضمير الأخير في الجمع، لكنها تأخذ un accent grave على E وتكتب بلام واحد. عندما نقوم بنطق هاتين الطريقتين سنقول je pèle، je pèle، لديها نفس النطق، لكن
حذاري أن تقعوا في الخطأ وتكتبوه بلامين. إذن تكتبوا بلام واحد. إذن سنقول je pèle, tu pèles, il pèle, il pèle. في الضمير نو نقول nous pelons, vous pelez. هنا تكتب بلامين ولكن نكتب هنا accent grave je pèle. إذا نفس الشيء بالنسبة للأفعال التي توجد في هذه اللائحة والتي عددها 14 فإنها تصرف بنفس الطريقة. وسأعطيكم مثال بفعل كذلك جيلي. جيلي سوف نقوم بتصريفه. سنقول je gèle, tu gèles, il, elle ou bien il gèle, nous gelons, vous gelez, il gèle. دائما يبقى لدينا لام واحد ولكن في الضمير je و tu و il و il avec s دائما لدينا un e avec un accent grave. Maintenant mes chers amis, on passe à un petit exercice d'application. أحبائي الكرام الآن ننتقل إلى تمرين تطبيقي. خلال هذا التمرين سوف نقوم بتصريف بعض الأفعال التي تنتهي ب ELE و ET. المطلوب منا conjuguer les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. صرف أفعال التي توجد بين قوسين في المضارع. La première phrase. La pluie martelait les vitres. La pluie والمطر martelait les vitres تضرب أو تطرق النوافذ les vitres. إذا هنا لدينا الفعل في آخره أولي أولي martelait. إذا رجعنا إلى اللائحة التي سبق أن رأيتها وقلت أنها استثناءات فسنجد فعل martelait martelait هنا. إذن عندما سنقوم بتصريف فعل martelait سنقول la pluie martèle martèle لكن هنا يجب أن نضع e accent grave martèle. La pluie martèle وبلام واحد. ننتقل إلى الجملة الثانية. Tu verbe acheter du pain tous les soirs. Tu أنت acheter اشترى أو يشتري du pain الخبز tous les soirs كل مساء. كذلك إذا رجعنا إلى أفعال التي قلنا أنها تعتبر استثناء لدينا هذه هي الأفعال acheter racheter végeter consulter إلى آخره. إذا سنجد هنا فعل acheter. إذن acheter كذلك عندما نقوم بتصريف سنقول tu achètes. إذن tu achètes ولكن يجب أن يكون لدينا e accent grave هكذا. tu achètes سنضع له لون أصفر ثم سنضيف إليه s. tu achètes du pain tous les soirs. ننتقل إلى vous renouvelez l'air de l'appartement. أنتم renouvelez جدد يجدد l'air de l'appartement هواء l'appartement هي الشقة. بالنسبة لضمير vous سواء في جميع الحالات فإنه ليس هناك تغيير دائما يكون هكذا أولي دائما EL EZ عفوا في كلتا الحالتين. إذن دائما يبقى هكذا ولا يتغير في كلتا الحالتين. بالنسبة لنو و vous لا تتغير دائما تبقى هكذا أولي renouveler ou bien renouveler. ننتقل إلى الجملة الرابعة. Le boxeur verbe jeter l'éponge au quatrième round. بالنسبة للverbe jeter فهو فعل يأخذ تاءين نقول jette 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 وهذا ضع تاءين. إذا قمنا بمراجعة هذه اللائحة التي تأخذ accent grave وتاء واحد فإنه لا يوجد لدينا فعل jeter لا يوجد هنا فعل jeter. إذن سيأخذ تاء
Je jette l'éponge au quatrième round. Elle appelait leur père. Elle appelle ENT leur père. خذوا لامين. خذوا لامين. إذن بالنسبة للأفعال ET و ELE فهي من الصعوبات الكبيرة جدا التي توجد في اللغة الفرنسية أو في تصريف الأفعال في اللغة الفرنسية. لكن إذا قمنا بحفظ هذه الأفعال التي تأخذ أكسون تي، والأفعال الأخرى التي تأخذ أكسون ال، فإننا سوف نتفادى الوقوع في مثل هذه الأخطاء. إذن أحبائي الكرام، إلى هنا انتهى درسي لهذا اليوم. آمل أن يكون قد نال إعجابكم، وإن كان كذلك لا تنسوا الضغط على زر صابوني، ولا تنسوا كذلك الضغط على زر لايك، ولا تنسوا مشاركته مع أصدقائكم لكي تعموا الفائدة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.